نظام الحماية المتكامل ضد السرقة من تويا. فلو حابب تأمن بيتك أو مكتبك أو شركتك من السرقة يبقى تابع فيديو النهاردة. فيديو مهم جدا جدا جدا. هكون معاكم أنا محمد حسن من مودرن للأنظمة. فلو أول مرة بتتابعني ياريت تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتنا. ولو بتتابعني من على الفيسبوك ياريت تعمل لايك للصفحة ولايك للفيديو. فيديو النهاردة هيكون فيه طريقة التوصيل والتركيب والتشغيل والبرمجة لنظام السرقة اللي معانا. تابع الفيديو للنهاية وما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتنا. طيب، مبدئيا الجهاز بيجي معاه 2 حساس للباب وحساس للشباك واتنين ريموت وسرينة واتنين RFID. تمام، دول مسؤولين عن الدخول. يعني انا لو مفعل الانذار تمام دول هيقدر ان انا ادخل بيهم في اي وقت بدون ما يعمل سرينة، لان السرينة دي صوتها عالي جدا جدا. طيب، فانا كده بيجي معايا اللوحة الرئيسية للجهاز وبيجي معايا الBIR ديتكتور وبيجي معايا الدور سنسور وبيجي معايا ريموت كنترول وبيجي معايا RFID وبيجي معايا سرينة. طيب النقطة التانية اللي معانا وهي الجهاز بيجي معاه 10 لغات. ممكن ان انا اختار ما بينهم وان انا اثبت النظام باي لغة انا محتاجها. وطبعا هو ما بيدعمش اللغة العربية، بيدعم اللغة الصينية والانجليزية وبيدعم اللغة الايطالية والاسبانية والروسية وبعض من اللغات اللي هي قدامكم. يعني بمجمل 10 لغات ممكن اختار ما بينهم. ونيجي عند اهم نقطة في موضوع فيديو النهاردة. الجهاز هقدر من خلاله اضيف اكتر من 99 حساس. يعني هو مش متوقف على الحساسين اللي هما بيجوا معاه، سواء الدور سنسور او الBR ديتكتور. دول الحساسين اللي بيجوا بس مع الجهاز. طيب، انا هقدر هضيف عليه كاميرا مراقبة من نوع IP وهقدر اضيف عليه كمان بوتون SOS ده بتاع الاستغاثة. وطبعا وهقدر اضيف كمان عليه حساس غاز وهقدر اضيف عليه اخطر من حساس. طيب، ننتقل على طريقة اضافة القطع او اضافة الحساسات لنظام الالارم سيستم. طيب، دلوقتي بنشغل الوحدة باور وبنعمل اضافة للريموت الاولاني والريموت التاني. وطبعا زي ما انتم شايفين الاضافة سهلة جدا. هندخل على الاتنين سنسور الحركة وسنسور الباب او سنسور الشباك. وطبعا احنا ممكن نشتري اكتر من سنسور بعد كده. ده البندل ده بيجي ب2 سنسور والسرينة زي ما احنا اتفقنا. وبعد كده بنعمل اضافة للكارتين ودلوقتي هيتم تفعيل الجهاز كده. القفل بمجرد ما هو قفل يبقى النظام كده اتفعل زي ما هو واضح قدامكم. من خلال الريموت هقدر اقفل او افتح النظام. ودي السيتنج. وان شاء الله قريب هيكون معانا الجهاز ده هو وبيركب عند العميل وهنوريه لكم بالفيديو خطوة بخطوة زي ما احنا عودناكم في قناة مودرن. وعشان كده
بقولك اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتنا. وبكده يكون انتهينا من فيديو بتاع النهاردة. اتمنى ان هو يكون فات حضراتكم. ولو حابب تعرف سعر الجهاز وتفاصيل اكتر عن الجهاز هسيب لك لينك موقع موديل للأنظمة تحت الفيديو في الديسكريبشن، من خلاله هتعرف تفاصيل اكتر عن الجهاز وهتعرف طبعا سعر الجهاز. وبكده يكون انتهينا من فيديو بتاع النهاردة. اتمنى ان هو يكون فات حضراتكم. سلام عليكم.